سوات دهاي غيرهم كمل لكم هذا حندوت خنو نحنا إرتواني ناس وات جانو دايكن فلت دلنا خناتات وانو دحن دول لكم كمل لو زمنو تطرنا فدول لكم تبتونو تحقسوا دول لكم تحزنوا توحدوا دول لكم تسسنوا تمعبلوا دول لكم تسلطنوا فابريكاتات دو اتيكم مخاين تصقنوا سراحكم وقحاخي خيد دول تصعينوا فتح دو ترخبوا لكم بديانو بهاجراو قوام دو حق توسنوا تمرصوا دول لكم مرحتي زخنوا تنقحوا دول لكم ويستعونوا تدخي دول لكم جنزب تخازنوا من اساتك حبوا دول يداغونوا يهاترو دون تالو ويسي ماسنو بقعت زيغاتات دخينهم نهاجر زدحنو كمل لكم هذا حندوت خنو نحن احواتكم انا سواء جغانو حماكم زلهم اكو سمعنا مريت ببرهانو لهايكم رخيبنا خابتم ترشنو وررون مصينا خابتم اما اسرت زماسنو كمون كاب سيناي زمصو بحيل تعفنو غريمنا فر مسوات ناس كم زخينو زود افهم سي خميدي خوينو تصليلو دو ويس تعينو زخلو نقحات الصبحك عوينو كلون دار اي عينو تشفينو انتاي دا اخندزي يچكينو كميلي حقوس هاجر نختعنو نسو طراي ديو تريفون بينو نابي كيدوم تم كلهم مزانو صلا ادا انيرو خي كون كابات خدينو نزي زت كي حدا تساينو ات حزباو سراويت كي انتاي كوينو دنينو ات ابات رغ تحاويز چنو تداهيلو دنتا خوينو قازينو فحديلو شعو تبتينو عجم بالله كيبل بنينو عمصتن من حسك غلا زيفتنو از كل مسوات ناس نبلاش مخينو ات حزب خانديو عوينو ابدغ وصيوم سرعات زيكوننو قراط داي نبرن زاتو طنينو نمشيخت خيور انت اكن كتكونو حدي يغبرون لوط وطنو قرب كنتاي غبركم نمخانو ملف مفلاي غرفو بحنس حلنو نمشوتو مسح سب كيتخونو نحنا خنحقوس نسهم كتقسنو يعرفنا زلنا سوات هاي تحزنو كابحواتكم سوات إرتراويان بحاوهم قبل هوت ولد سلاسي قلني سان ديغو كاليفورنيا استدالوي يغني لي يغنصر